السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي، مرحبا بكل المشتركين الجدد ومشتركين ايضا الاوفياء. اليوم جبت لكم فيديو جديده كما عودتكم. كما راكم تشوفوا وكما شفتوا في العنوان راح نعطيكم شويه افكار جديده كما عودتكم. حطيت لكم من قبل، يعني كل مره نحط لكم كوموند غاس لا طابل، يعني جبت لكم فيديوهات من قبل جبونس 2 فوا ولا 3 فوا، وانا نحط لكم يعني دي موديل هكا تاع دريسينغ تاع لا طابل. لهنا راح نعد لكم ان موديل تاع لا طابل، يعني كيفاه اون بو دريسي لا طابل، كيفاه تاني نديرو سينيه القهوه، وتاني حضرت لكم حوايج بزاف. لهنا كانت عزومه يعني من طرف اختي، يعني حبينا يعني نديرو لمه خاصه مع بعضنا. او ميم طون نعت لكم كيف عقبنا لا جورني. سيتي يعني اون جورني يعني هايله بالبزاف. جاست مالغري صايمين وكل شيء، مي جاست يعني روعه. فوالا هنا حطينا لي سات دو طابل. دابور لي سات دو طابل هادو صغيرين، هادو شريتهم من سويت هوم، ولا تقدروا تاني تلقاوهم عند ماجيك هاوس ماركت، قلت لكم عليهم من قبل. ولي سيت تاع لي فيغ هادوك تاني مشريين يعني من عندهم، باسكو كيف تلقاوهم سوا في سويت هوم سيدي مبروك كونستانتين، ولا تلقاوهم ماجيك هاوس ماركت في سيدي مبروك سوبيريور بيان سور، ولا ماجيك هاوس ماركت طريق زواغي اون فاس لونيفرسيتي. الوغ هاد لي روبون هادو لي مخدومين سبيسيال سيرفييت. enfin c'est comme si قاعدين دي براسلي مخدومين بالحلفه، هايلين تاني بزاف. هادو استعملتهم، حطيت فيهم لي سيرفيات كيما راكم تشوفوا. فوالا النتيجه النهائيه كيف حطيت لي سيرفيات ولي تروك هادو كامل. هادو هما لهنا حطيت الا بريفيري انها تحط، باسكو كل شيء كان في الدوغي. الا بريفيري انها تحط لي كويير لي فورشات في الدوغي، يعني حبيت نعد لكم ان موديل كي يعني ديفيرون على اللي مالفا نحطهم انايا. فوالا وكون نحبوا باغ اكزومبل نديروا لي سات نتاعنا في لارجونتي، اون بو ماتر تاني لي كويير و لي فورشات تاعنا في لارجونتي كيما راكم تشوفوا. هنا لا شوازي باه تعرفوا باللي اون بو ماتر الدوغي نتاعنا ومع هادي دوغي ارجونتي، هذا سي تري بو. هادو حنحطو فيهم بعد لي كيش بعد نعتلكم. اون بو ماتر الاخر لي زاسييت في لو نوار و لي سوز اسييت بلوتو في لو نوار، وحطت تاني لي بول في لو بلون كيما راكم تشوفوا. حطت لي كويير ولي فورشات في الدوغي. فوالا يعني حطينا يعني اون ا ميلونجي 3 كولور، لو بلون و لو نوار و الدوغي. سيتي تري بو يعني. Alors هنايا concernant les verres, on peut mettre des verres fleu transparent ou la transparent et doré, ou la fleu blanc. On peut mettre تاني des verres fleu noir. يعني احنا على حسب الشوا نتاعنا. l'argenté ما يصلحش، جو بونس با انا وحده من الناس يعني ما نحطش مع الدوغي يعني لارجونتي، غير اذا كانت هكا سنيوه ولا كيما هادوك لي بتيت بواسون، هادوك يجيو ديجا سينيات بعد في الدوغي و لارجونتي. فوالا دريسينغ تاع لا طابل كيف دارتو بهذه الطريقه. الوغ البنات حطت لي سات، حطت لي سات دو فيغ اوسي، حطت لي زاسيات الاولين لي سوز اسيات اللي من التحت، واحد لو بروميير في البلون في لو نوار باردون، ولو دوزيام في لو بلون، ابري لي بول في لو بلون، ومن بعد حطت لي كويير اي فورشات، حطت لي فيغ اي اوسي لي سيرفييت نتاعنا بهذيك لا فاصون. Là, je vous montre un garniture qui est très très beau. هاد الغارنيتور شوفوا كيفاش هايلين. هاد لي غارنيتور تاني من عند سويت هوم، و اوسي كيما حطيت لكم في لا فيديو تاع المره اللي فاتت، هدرت لكم قلت لكم باللي ماجيك هاوس عنده دي تروك دو ديكوراسيون، عندهم لي بتيت بلانت تاع لي شامبر تاع جو سي با كيما حبيتو، تاع لا كويزين، عندهم لي غارنيتور، عندهم اوسي لي سيرفيس، عندهم هذوك لي تروك دو ديكوراسيون اللي في الدوري و لارجونتي، عندهم تاني البخارات. هادو كامل سون ديسپونيبل
وبلو شوا نتاعكم اوسي لي سيرفيس بلو شوا نتاعكم. يعني كل شيء انا لي ديرني طون قاعده نشري من عندهم. كاين اوسي لا نوفيل فيل كيما الحانوت تاع تركي مشهور، وكاين اوسي للابايا تاني كي اوسي تري كونو. هادو هما يعني اللي قاعدين يجيبوا في دي موديل يعني الاخرين. الوغ فوالا هنايا سنيوه تاع القهوه. هاد السنيوه تاع القهوه سبيسيال تاع قسنطينيه. لهنا عندنا المرش نتاع مالورد، عندنا سكريه، عندنا تاني بورت كويير، كاين بورت سيرفيات. فوالا كاين دو سيرفيس، حطيت هاد لو سيرفيس بور كافي. جاي وسي في لو بلون فيها دي بتيت موتيف هكا في الدوري. وتاني لوتر سيرفيس هذا للاتاي. وتاني نحطو لي دو تيرموز، واحد تاع قهوه وواحد تاع لاتاي. بيان سور لازم يكون اسورتي مع السنيوه، يعني لا درناها كيما قلت لكم في الدوغي يندار في الدوغي، لا درناها في لارجونتي تندار في لارجونتي. ولا هنايا حطيتهم في لو بلون اي دوغي. حبيت نقول لكم بلي لو بلون يخرج يعني مع كل شيء، يعني ما كومش حين تلقاو معاه بروبليم. فوالا لهنا حطيت هذيك تاع الجوزيه، جوزيه قسنطينيه. وهنايا حبيت نعطيكم ان تروك نحبو نموت عليه اللي جامي يخطيني من ما نروح. فوالا لهنا عندكم بخور هذا نتاع العود سبيسيال، ولا هنا هذا عود ابيض، بخور عود ابيض. هادو لودور تاعهم الي مانيفيك. تاني تلقاهم عند بينك اكسسوار. هادو بينك اكسسوار سيتين بروك سوبيريور، يجيب لكم جميع انواع البخور يعني كيما حبيتو. enfin يا دوطخ ماغازان اللي يجيبوا، مي انا سهلت لكم لاطاش يعني بعتكم ديريكتومون منين تروحوا تشريوه. ولهنا انا وشوفوا انا ولي فرونجين تاعي كامل رانا نشريو لي مام ماغازان، يعني سوا في دارنا ولا هما في ديارهم بعد رانا قاعدين كامل نشريو كيف enfin ما نحكي لكمش بلي نشريو لي مام موديل نو، مي البلايص قاعدين نشريو من نفس البلايص براسك. يعني كي تكون بلاصه جديده راني نقول لكم عليها. راكم تشوفوا في السنيه والله يبارك، يعني دارتها تري كلاس. فوالا لهنا جو مونطر هادو لا تارتوليت الهايله جلادور. لهنا هذه تاع لوبيرا، سي اون تارتو شوكولا بالجوز تاع لوبيرا. تالي يحب لي غاتو تاع لوبيرا هاي ليكم في قسنطينه. هذيك سي اون تارتو فريز سي تو. الوغ لهنا كنا قاعدين نحضروا في الفطور. هادو سون دي ساشي كويسون حين نطيبوا فيهم دي كويس فارسي. هاد لي كويس فارسي ديجا كانت خدمتهم من قبل، دارت كل شيء يعني اون ديتاي. هامليكم لي كويس فارسي حين نديروا معاهم موتارد، هاي ليكم موتارد وزبده على كيما حبيتوا نتوما، يعني هذيك ستار لابيل مارغرين ولا زبده. فوالا هامليكم لي كويس فارسي ديجا خدمتهم، هامليكم كيما راكم تشوفوا. لهنا راح تزيد لهم الموتارد والزبده. بيان سور لو بوت انها تزيد من انه تزيد الموتارد والزبده باه يجيو طيبين يعني محمرين مليح. وبيان سور يضيفوا بنا لو بولي نتاعنا. توجور نعرفوا باللي الدجاج يحب بزاف الخردل اللي هي الموتارد، لو بور تاني يحمر لنا مليح لو بولي نتاعنا. لهنا في الوصفه نتاعها واش دارت، كيفاه دارت لو بولي فارس لي كويس فارسي. هاد لي كويس كيفاه دارتهم، اول شيء تغسلهم مليح تغسلوهم عادي في الخل والملح لي كويس تاعكم. ابري كي تخلصوا تنظفوهم مليح راح ديزوسيهم. كي تخلص ديزوسيهم تحاول تخبطهم مليح بلو مارتو هذاك تاع لافيونت باه يتبسطوا كامل، يعود نفس يعني ما كانش جهه طالعه وجهه هابطه. هذه هي. من بعد نديروا له على الانتيريور الموتارد الملح، ونزيدوا ثاني شويه معدنوس والفرomاج. ولا تحبوا ديروا المعدنوس بعد مع الفرomاج، يعني ديروا مع بعضهم تخلطوهم وتحطوا الفرomاج على الانتيريور ونروليوه. يعني عنده شويه واحد لا فاصون سبيسيال. كاش نهار نحط لكم فيديو كيفاه يعني تربطوا البولي فارسي ولا لي كويس فارسي، وتقدروا تدخلوا يعني سور انترنت تشوفوا كيفاه يربطوا لي كويس فارسي، وكيفاه كاين حاطين دي بوشغي هكا سبيسيال ينعتوا طريقه تاع ربط الدجاج كي تكونوا حابين طيبوه بهذه الطريقه. لهنا او ميم طون قاعدين نحضروا في البوراك بالفيونداشي. راح نديروا لا فارس تاع البوراك. لهنا درت فيونداشي، بصل، فلفل كحل وشويه زيت
وتحطهم على النار يتقلاو عادي. يعني نظن بلي كامل اللي يدير بوراك تاع الفيونداشي بهذه الطريقه. ونضيفو تاني شويه ملح، نحطوه على النار حتى يطيبنا لا فيوند تاعنا مليح. لهنا رجعت لكم لو بولين نتاعي. نقدر نعطيكم غمارك واحده خلاف، انه تقدروا ديروا لو بولين نتاعكم بالفيونداشي، تزيدوا الفيونداشي تاعكم بصل ملح فلفل كحل، وتخدموا الفيونداشي تاعكم مليح. ديروا لو بولين تاعكم الكويس، تزيدوا له موطارد، وتزيدوا له تاني طبقه تاع فيونداشي، وتحطوه في النص الفرماج وتقفلوا كيما حبيتوا. يعني ديروا فيونداشي ولا سون فيونداشي، يعني اللي هو الاساسي انه لازم الفرماج. لهنا راح تلوح في لو فور هاد لي كويس بوندون يعني تقريبا 1 heure et 15 minutes هكاك. يطيبوا تري تري بيان ويتلقوا معهم. سي بور سا لو بوت انها دارت لو ساشي كويسون هذاك. ديرهم 220 دوغري، تشعلهم من الفوق ومن التحت، وتخلي البولين تاعها يطيب عادي. اللي كانت قاعده دير في لا فرصه البوراك. لهنا واش درنا؟ سالاد دو فروي تاع بالفراز. درنا لي فراز قطعناهم اون بتي كوب، ودرنا لهم السكر وخليناهم يطلقوا لو جو نتاعهم. لهنا واش زدنا معدنوس لا فرصه البوراك، زدنا بيضه كامله، نخلطوهم مليح حتى يطيب لي ابان البيض نتاعي، يعني يهز طياب شويه. لهنا في هذه المرحله راح نزيدو فرomاج غابي. هذا الفرomاج غابي يعني حسب الرغبه، يعني كل واحد كيف يحب يدير البوراك نتاعو. لهنا باه ما نديروش الفرomاج هذاك اللي يجي اون بورسيون، دارت الفرomاج هذا روج، يعني راح يكون احسن ويعطي ذوق احسن. لهنا ولينا او ميم طون رانا نديرو في لي بريباراسيون تاع لي سالاد. الوغ لهنا حبيت نعطيكم ان موديل تاع لا سالاد كيفاه دارتو. دارتها هايله بيان سور، كاين بزاف لي موديل. يعني عندنا لو شوا في لا ديكوراسيون تاعنا، كيما نحبوا نديرو ديكوراسيون نديروها. درنا لكم ديكيش تاني بلا فيوند. نحط لقاو الوصفه في قناتي نحطها لكم. هنا تاني حضرنا سلطه دو فروي، تاني تلقاو الوصفه في قناتي. ماهيش يعني وصفه سهله جدا وتري تري بون، يعني ما تطلبش خلاص وقت. الوغ لهنا درت مع لي
كويس فارسي، درت معاهم ارز بالشعيريه، حطيته لكم من قبل يعني في قناتي. راح تلقاو لي غوسات تاع الحوايج اللي قاعدين تشوفوا فيهم كامل، لي غوسات كامل في القناه. فوالا هذه النتيجه النهائيه تاع لا طابل. حطينا هادوك لي صوص من فوق، من تحت تاني المخللات، حطينا تاني بوراك، هامليكم لي كويس فارسي، لا سالاد، الشوربه نتاعنا، شوربه تاني نحط لكم وصفه سهله تاع شوربه فريك، وطاجين الحلو وليكيش. هذا وش درنا في الفطور نتاعنا وفي لمتنا. ان شاء الله رمضان مبارك عليكم كامل، وتقبل الله منا ومنكم، وربي يتقبل صيامكم وقيامكم.